البحر والشعر تربطهم مواثيق وزمالة، من يرد الموج والشاعر لياه هبت هبوبه. يا بحر لو اكتب ابياتي على موجك رسالة، بيت واحد من بيوتي يقلب املاحك عذوبه. يا بحر يا ليتني باقي على طش الجهالة، يوم كنت صغير ما واجه من الدنيا صعوبة. الفرح عنده موظفني ومعطيني وكالة، للضحوك وللمزوح ونزوة النفس اللعوبة. ويوم كمل عمري 20 قدمت استقالة. الفرح هي اسلوبي لا يوافق مع سلوبه، القوانين القديمة والمذاهب والأصالة تلزم الرجال الأول حال ماشي دوب دوبه.